معلومات عن طائر الفرقاط السريع. طوله حوالي متر، ولما بيفرد جناحاته بتوصل لاتنين متر ونص، وهو من أسرع الطيور في العالم، وسرعته بتوصل حوالي 450 كيلومتر في الساعة، وهو من أحد الطيور البحرية، ودايما موجود عند المحيطات الاستوائية والساحلية، وأيضا على الشواطئ الدافئة. وبيحب أوي الأسماك والحبار وسلاحف البحر الصغيرة، وعشان هو مش بيعرف يعوم دايما تلاقيه بيدور على الأسماك اللي بتطفو على وش وأغلب تواجد ليه في الجزر الفرنسية، وكمان في المحيط الهندي، وكمان في جنوب أفغانستان. لو عجبتك الحلقات اللي بقدمها ما تنساش تعمل اشتراك وإعجاب للقناة.